السلام عليكم شباب، وهذه ال J7 خلينا نشوفها ونتعرف عليها عن قرب. ومثل ما تدرون، الفيديوهات هذه ما فيها التفاصيل اللي هي ارقام وكذي، وهذه مجرد ما انك انت تشوف شكل السيارة عشان تعجبك، كأنك انت داخل الوكالة. هذه الواجهة الامامية، عندكم الشبك، شوفوا ايش كبره، وهذا الليت، وعندكم الكشافات، وفي بعد كشاف هني، فيها سناسر امامية والامور هذه. الكبوت مو كبير وايد، فانت لما تكون قاعد تسوق سيارة تقدر تشوف اخر السيارة وشوف الرنج. وهذا شكل السيارة على الجنب، سيارة ملمومة، يعني مو حجمها كبير. هذه شكل السيارة من ورا، وهذه الاكزوزات، طبعا هم fake الاكزوزات هذيلا. خلينا نشوف المقصورة، طبعا فيها الإشارة برا. هذه المقصورة مالت السيارة، عندكم هذا شكل الباب عشان اذا تبون تعرفون وتشوفون شكل الباب. سماعة سوني، وهذه هي السيارة من داخل، تقدرون تشوفونه. يجيكم هني مثل تطريز صاير، وهذه الشاشة. خل اوريكم مقعد السايق، هذا المنظر اللي انت راح تشوفه لما انت تركب السيارة. الشاشة تقدر تشوف تفاصيلها، هذا اهم شيء. في سيارات الشاشة هذه انت ما تقدر تشوف تفاصيلها. وهذه هي، وعندكم فوق مثل بانوراما كاهو حلو، وفي cup holder، في مكان شاحن، شكل الجير رياضي زيادة عن اللزوم. عندكم الديكورات هني. هذا المكان تحط فيه أغراضك، مكان معقول، وهني تقدر تحط تليفونك. وهذا الكرسي طبعا فيه مثل تهوية، وفي مكان تحت هني حق إسعافات أولية. وعندكم، خلينا نشوف السيارة من ورا، هذه السيارة من ورا، هذا الكرسي، عندكم مكان تخش أغراضك، عندكم فتحة تكييف هني. خلينا نشوف سيارة من ورا، هذه الكتبة جايكو، عندكم الليتات هني، وهذه الدبة من ورا ما شاء الله كبيرة، إذا أنت شاري أغراض شي كذي ما تحاتي، إن شاء الله كبيرة. خلينا نشيل العدسة هذه بعد عشان تشوفون أوضح. ندوس هني ونطفيها ونسكرها. ارتفاع السيارة معقول، ما تخاف عليها. وهذه جايكو J7.